وشلونكم شباب؟ وجيناكم بحلقة جديدة من قناتنا الأولى الخاصة بالحمام. إذا ما مشترك اشترك ولايك للقناة. يلا شباب، جيناكم بحلقة جديدة اليوم. شباب ذن الطيور سولفتكم عليهن، قلت لكم عليهن ذن الجدد الطيور اثنين بهاي بصفة. ها شباب سولفت لكم عليهن. شباب ذني اليوم صار عبر الأسبوع، فاليوم راح اطلعهن اقص النثاية وعوف الفحلة بس. اوكي، عندنا احنا نثجن هنا باصفر هسا نطلع النثية هاي. يا هو النثية، ايه هاي نثية، وخلنا نلزمهن. شباب هسه كماشنا النثية. اكو شباب بس خلنا نلزم هذه. شباب شوفوا النثية، خلنا نقصها بعد شوية راد القاص. شباب راح نقصها. شباب شوفوا شلون نقص، تعلموا. وهاي الريشات امشي، اول 6 ريشات قص. هاي تمام. شباب بعد الجهة الثانية سنقصها. شباب ما دا يثبت بس خل اقص. نقص الرشاش. شباب خلنا نقصها ونرجع لكم لحق. وشلونكم شباب؟ رجعنا لكم تكملة. شباب شوفوا ايش قصيته من الجهتين. هسه هاي نهدي، خلنا نطلع البصفة. هاي البصفة النثية، البصفة هاي شباب شوفوا. هم خلنا نقصها منها، اخاف الطير. شوفوا خلنا نقصها. شباب نقصها ونرجع لكم. وشلونكم شباب؟ رجعنا لكم. شباب قصيناها من جناحين. شباب هسه نقص التارة القديمة النثي. اوكي، خل اجيب لكم اياها واجاوب. شلونكم شباب؟ رجعنا لكم تكملة الفيديو. هاي وين هالتارة، حنقص من جناحها من شوي، خاف تروح. واقفوي ما شباب، هاي راح نقصها ونرجع لكم. تعنون. شلونكم شباب؟ شباب رجعنا لكم تكملة الفيديو. راسين على الضربة. هاي شباب قصيناها. اوكي يلا شباب خلنا نلي. هسه شو نسوي شباب؟ نطلعهن. شوفوا الفيديو هسه الفيديو الثاني راح اشوف لكم اياه. شباب لكم نصيحة اللي يجيب طيور ويقص جدد. شباب يقصهن اول 6 ريشات. اذا الطير يريده ما يطير هنا، يعني ما يصعد، يعني كلش هنا ما يصعد، يقص اول 6 ريشات. يطير يعني يجي حاير مدايرة، بس اذا يريده هنا وما يطير يشلعهن شلع 6 ريشات. شباب يشلعهن شلع، يعني ما يعرق ال6 ريشات. واذا تريد يعني تطير نص ونص، قص 5
4 بكيفك انت بعد. يعني طيران يعني حوالي كذا 5 هيج. بس انت يعني اذا تبي ترهينه بما يطير شلحن ستري ششع عسى انا اريد ان يطير عن داير مدايري فخليه قصيت ينقص. اوكي شباب، نريد منكم لايك واشتراك بالقناة. ها شباب نريد نوصل بعد اعداد. ها شباب لايك واشتراك للقناة. شباب بأمان الله، باي باي.